ايه قلت وشنو هو دوك ال problème انا تاع الشيعة؟ c'est pas normal، ماشي على جال شيعه سنة ما نتبعش رجال، c'est pas possible. نخبت على جال ال problème هدايا، je vois شنو ال problème هدايا. رحت قربت ليهم، دخلت الجوامع، بديت نشوف، بديت نقرا في الانترنت، نشري كتابات، نخرب لهم كذا. عرفت الحقيقه، عرفت باللي هادو ما اللي يقول لك حنا الجماعة والسنه، ما راهم لا جماعة ولا سنه، راهم ناس endoctrinés par l'Arabie saoudite و par العلماء تاعهم كيما القرضاوي وروح كامل هادوك. دوك كيفاش qui sont pro-américains و israéliens، دوك كيفاش راهم يعاونوا في اليهود باش يدوا القدس ويقعدوا في القدس ويستعمروا كاع البلدان العرب، وهما يقعدوا ما يتناوش لهم الدنيا، الكراسة ديالهم يقعدوا. دوك كيفاش ça veut dire تم عرفت الحقائق اللي انا يا دوك انت ما تلحقش الحق براسك ولا ما t'es pas d'accord avec moi، y a pas de problème. انا نقول لكم نعطيكم المثال كيفاش يقول لك ينكرون والله خير الماكرين. قالوا القران محرف ما نعرف واشنو كذا. كي دخلت المدرسة لقيت كاع واش كانوا يقولوا كذب. وليت الخاوتي نسلي معاهم normal، si زعما كيفاش نحكي لهم يا ودي voilà voilà، داروا عليا كامل لا تاع صح. وليت نقول لهم حنا معليش نتقاربوا. الامام هذاك تاع الجامعة قال لي non، ما كاينش تقارب معاهم. سبحان الله، قلت له راني intérêt تاع الامة هذا، قال لك non، ماشي مع هذوك. سبحان الله العلي العظيم. ودوك actuellement هكذايا رانا نشوفوا فيها واقفين مع اسرائيل، واقفين مع الاستعمار العالمي باش يخربوا سوريا ويكسروا سوريا، parce que سوريا هي اللي تسلح الحزب الله، ومن تم يجوز السلاح، من تم يجوز كلش. alors حبوا يكسروا الحزب الله، لازم يكسروا سوريا ويقسموها يشتتوها باش l'Iran تقعد كما يقولوا isolée والحزب الله يصرى isolé، يقضيو عليه. فهمتوا كيفاش؟ يقضيو عليه ضربه واحدة. الا قضاو على بشار الاسد وسوريا يقضيو على حزب الله ويقضيو على المقاومه، ربنا ولك الحمد والسلام عليكم. ويعطوها لكاع les frères musulmans من المغرب، الجزائر، ليبيا، تونس، كما يقولوا مصر، السودان كذا، تحت تاع l'Arabie saoudite وال sionisme international والسلام عليكم. يخلوا البلدان مخلطه ويقسموها Sykes-Picot deux. قلتها لكم هذه ورانا فيها. من بعد تقولوا علاش حزب الله يدخل روحه؟ bien sûr يدخل روحه، ظهره راهو في اللعب. واش بيكم؟ المقاومة راهي في اللعب. السلاح منين يجي يا les gens؟ انتو كيفاش؟ بصح انتو رديتوها شيعه سنه، ما راهي لا شيعه لا سنة l'histoire. لو كان جا vraiment هو ضد السنة كما تقولوا انتوما، وعلاش الحماس يعاونهم والجهاد الاسلامي شكون يعرفها؟ ماشي l'Iran. يعني هضروها في الضربة الاخرى تاع غزة يا اخي كي bombardاو la dernière fois، يهضروا هما فمهم فلسطينيين يا اخو، كما يقول لك الحكام تاع الاحزاب الفلسطينية كما يقول لك نشكر ايران وسوريا، يقولوها هما اللي عطاونا سلاح. كيفاش تجو ضد عليهم هذوما les Palestiniens؟ Les Palestiniens يقول لك هكذا la dernière minute خبت هذاك مشعل parce que عن بالهم راح يطيح ال gouvernement syrien، عن بالهم راح يطيح، عن بالهم سوريا راح تطيح، وحبوا يقسموها en zones، حبوا يقسموها كيما يقسموا كاع بلاد العرب، كيما حابين يقسموا l'Algérie مور سوريا، le sud، la Kabylie، يقسموها كاع. حنا رانا ف l'axe هذاك. وهاد الناس اللي بالك وتقولوا انتم مجاهدين باش تسموهم اللي ياكلوا القلوبه هذوك تاع العباد اللي الحيوان ما يديرهاش. ما نعرف هذاك يطلع عند ربي سبحانه وتعالى واش يقولون على سنة النبي، الله يعلم. كما يقولون normalement الامة كاع تحاربهم ناس كيما هذوما، ماشي غير حزب الله، الامة بيسري. علاش؟ parce que خمجوا الاسلام خاوتي، ils ont sali l'islam، ils ont pas sali المقاومة تاعهم ولا خمجوا الاسلام. باسم الاسلام يحل صدر السلطة يجبد له قلبه وياكله. واش من سنة؟ سنة هند هذه، ما هي السنة تاع الرسول صلى الله عليه واله وسلم. ولا تقولوا لي هذوك الجماعة والسنة وحزب الله والجماعة والسنه، c'est que انتم راكم هابل، هبلتوا، ما نسيتوا كاع، راحت لكم l'humanité، راحت لكم، نسيتوا سنة الرسول صلى الله عليه واله وسلم، نسيتوها، رديتوها الناس تاكل الكبادي وتاكل الاخر. تقولوا لي انتم وزيد ال problème وين راه؟ c'est que يديرها ويزيد يوريها في الفيديو ويحطها في اليوتيوب. c'est encore pire، دارت le tour du monde. على بالكم كيفاش راهم يشوفوا فينا الناس هنا اللي القبر وكذا، راهم حايرين واش بيك، راهم يشوفونا كاع sauvages ويشوفوا في الرسول تاعنا صلى الله عليه واله وسلم sauvage. السنة والجماعة هادو les sunnites، هادو c'est sunnites ça؟ est-ce que c'est des sunnites هادو؟ وكاين les vidéos تاعهم معاهم مع هذوك كتيبة الفاروق يوري روحو الدخان وكذا وتشوفوهم معاهم، تسمى قابلين بها الجماعة هذيك، وانتم تقولوا بلي هذيك الجماعة لازم نوقفوا معاهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. Vous faites peur، تخوفوا، تخوفوا كاع الجزائر هكذا، راكم خوفتوا كاع الجزائر يا ناس. ردوا بالكم واش راكم تواسوا. ماهيش question شيعة سنة، هذه question اسلام، question تاع دين. كي تقولوا انتم العلوية في سوريا، شكون هو مفتي سوريا؟ ماشي البوطي؟ البوطي علوي ولا شيعي؟ البوطي ركن من اركان الاسلام السني. واش بكم انتم؟ نسيت خو داروا له بومبا داخل الجامع بالفتوى نتاع القرضاوي، قتلوا العلماء و les civils. وقتلوا العسكر وكاع اللي يمشي مع بصح تقتلوه. سبحان الله. وانتم تقولوا السنة والجماعه، راكم تبسقوا على روحكم، راكم تبسقوا في السماء وطيح عليكم البزاق. يعني حاجة كيفاش تخموا هكذايا وتقولوا حزب الله؟ mais bien sûr يدخل روحه حزب الله، c'est normal يدخل روحه. وحنايا كما يقولوا l'Algérie راهي واقفة مع بشار الاسد، ما حبوش يستعرفوا بهذاك الائتلاف الوطني اللي يحبوا يعطوا سياسة الجامعة العربيه. donc كي توقف انت مع هاد les rebelles، شكون هاد les rebelles هادو؟ ما تقولوا انتم rebelles ياكلوا القلوبه هادوما، شكون اللي وساند فيهم في الجزائر؟ او يساند فيهم علي بالحاج، او يساند فيهم زيطوط، او يساند فيهم دهينه، او يساند فيهم الزراوي، عم يساندوا فيهم كاع الاسلاميين هادوما. تسمى كيفاش غدوه يجيبوهم لينا باش يحاربونا كانا؟ إيه parce que راهم يساندوا فيهم. انتم لو كان تقولوا زعما، انا نشوف les vidéos تاعكم انا، تقولوا باللي حنا مع الجزائر وعلامات تاعنا نضرب على تيكنتورين هذيك علامات تاع الجزائر وما نعرفوا شنو الكفاح والجهاد وحنا مجاهدين ونستناو فيكم وما نخافوكمش وكذا. من بعد تقولي لي واقف مع هادوما، وهادوما اصحاب تيكنتورين كيف كيف، وصحاب زيراوي وكذا كيف كيف، يحامي عليهم ويتمجد بهم. وهما هو كاين فيديو ف la chaîne تاعي حافين بوتفليقه، يقول لك يا بوتفليقه الخاين، يقول يا بوتفليقه الخاين تسميه l'Algérie. راكم مزعزعين، على بالكم واش راكم تهضروا. حنا مع الدولة ما تطيحش وكذا من هيك، والدولة تاعنا واقفة والجزائر والارهاب ما على بالناش بيه، بصح كنتو تساندوا في الارهابيين هذوك اللي خاوتهم تاع الجزائر كيف كيف. حاشا اللي فهموا، حطوا سلاح حطوا من الجبل. Donc ça veut dire vous faites des erreurs mais ne persistez، كيما يقول لك faut pas persister dans l'erreur. لازم تكوريجي روحك، وكي تكوريجي روحك تقول كنت غلط، c'est vrai كنت غلط، ها هو الحق وين راه، c'est tout à ton honneur. انت اللي يستعرفوا بيقولوا هذا ولا الحق يعرف. بصح انت كي تشوف باللي ما كاش القتيله والذبيحة ومنا وكذا، بصح tu persistes dans l'erreur، non عندهم الحق، هذه ثورة شعبيه. ماهيش ثورة شعبية هذه، ما راهيش كاع ثورة شعبية هادو، راكم غالطين بزاف يا خاوتي. ماهيش ثورة شعبية هذه، راهي guerre mondiale راهي صايرة فيها الروس، فيها la Chine، فيها دوك les pays du Golfe، فيها l'ONU، فيها l'OTAN، فيها ما راهيش affaire تاع في اسرائيل. C'est une zone راهي en ébullition. شبيكم؟ Ce n'est pas une affaire تاع ثورة شعبيه، ما كاش منها. Parce que لو كان جات ثورة شعبية ما تلحقش الدرجة هذه. ناس مونطرينيين جايين من افغانستان، جايين من طرف الدنيا كاع. تحكيو الله في نفسكم كيفاش تهضروا وتقولوا علاش حزب الله. Bien sûr حزب الله، حزب الله هما دخلوه في الحرب، هما اللي دخلوه في الحرب. قال لك قتلناه، ضربناه ب missile، قتلناه ورانا جايين لك يا حزب الله يا حزب الله. حبون يكسروه. علاش؟ Parce que ب la guerre تاع 2006 حلفوا عليه كاع les pays هذوك du Golfe، parce que دالهم الغاشي، الغاشي اللي كانوا مرقدين بالتشكا هذيك تاع سكتوا ما تهضروش وما كان والو، وحنا نقول لكم كلش ونبيعوا فلسطين كما داروها دارين الجامعة العربية في الامريكان. Ils ont signé les Palestiniens ما يولوش بلادهم les réfugiés وكذا، ويعطوا لاسرائيل واش يحبوا، يعطوهم دويلات صغيرة هكذايا، des petits parcelles، يقول لك الدوله الفلسطينيه. Donc ردوا بالكم واش راكم تهضروا، حلوا عينيكم مليح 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 مليح، parce que هذا ال problème راهو جاي عندنا الجزائر لو كان يطيح البشار وطيح سوريا كما يقولوا. وبصح ما يطيحوش parce que صناد كما يقولوا الجيش راه واقف، الجيش سوري 70% سني. واش راكم تهضروا؟ Le problème n'est pas sunnite chiite، le problème est un problème géostratégique. فهمتوا كيفاش؟ C'est la guerre contre l'État sioniste. هو اللي شعل النار وحصل بها. داروا حسابهم 6 mois، un an تاع ال régime، ال régime مازال ما طاحش. دوك راهم في les pertes، كي les pays du Golfe كي الاخر، وقسمة طوال الحالة، قسمة الشعب السوري فاق وقسمة الشعوب العربية فاق. الصرا صاري ils ont mis tout en cause كاع le printemps arabe هذا، عاودوا حطوه en cause. Donc لازم تحلوا عينيكم، il faut pas اللي يجي يقول لكم في ودنيكم تهضروا بصح يغلبوكم شيعة سنة. ما هي شيعة لا راهي سنة لا حتى حاجة. الجيش السوري 70% سني، مفتي سوريا سني، الحسون ولا البوطي رحمه الله قتلتوه. وتقولوا انتم صلاح الدين ابو عرفه تاع القدس حوزوه من القدس، فرحانين حوزوه حوزوه. هاي بيناتكم سنة ما كنتش متفاهمين، كاش ما كاين سنة شيعه بيناتكم، هاي بيناتكم. بوطي قتلتوه، ابو عرفه ما يهضرش، واش قتلتم الغاشي تاع السنيين؟ وتقولوا انتم لا لا هذه شيعه contre السنه. صراحة يلا bon شيعه contre السنه، المدرسة تاعكم راكم مخبطين. واحد كيما ابو عرفه ولا واحد كيما البوطي تدوروا عليهم parce que قالوا كلمة حق. والقرضاوي اللي يقول لكم قتلوا هدموا بلدانكم تقولوا ايه معليش. Donc faut تردوا بالكم واش راكم تخموا. نعاود لكم الفيديو ان شاء الله هذه.